بالنسبة للشعب المغربي. كنا تنتمناو نحققوا المبتغى ديالهم. كنظن بانه صراحة الله خلقنا بعض الفرص ما سجلناهمش وخلصنا الثمن غالي بالاقصاء، وكذلك في ظل غياب لاعبين مثل زياش ومثل بوفال صعبت عندنا الماموريه. فلهذا تنظن بان تنعتذروا للشعب المغربي، تنكرروا الاسف ديالنا ما قمناش بالعمل ديالنا كما يجب، وتنتمنى من الله في المستقبل في بطوله مثل هذه تكون عندنا في البلاد نقدروا نحققوها، لانه صراحة حتى من الناحية ديال التحكيم وهذا ما تنظن ما كانش في المستوى هذا نرفز اللاعبين ديالنا. فالمسؤوليه تنتحملوها حنا كاملين، وما عندي ما نقول، تنعتذر للشعب المغربي. ما كتشوفش بان كان وقع القيمة ديال زياش وبوفال المهم في المنتخب، هو فين عليهم 3 درجات. فعلا لاعبين مثل زياش وبوفال لاعبين كبار كان يمكن لهم يكونوا اضافه اليوم، فلهذا تنظن بانه باقيين شي حوايج خصنا نتعلموهم، وتنعتذروا لكم، تعتذروا للشعب المغربي، لانه صراحة الله القلب ديالنا زعما ربي اللي عالم. رشيد، كانوا بعض الاخطاء في اختيارات التقنية ديال المدرب اليوم. شوف المدرب، حنا المدرب الاخطاء وهذا الشيء كاع اللي تقدروا تقولوا تنتحملوا مسؤوليتنا. حنا قمنا باخطاء، تنتحملوا مسؤوليتنا وتنعتذروا، تنكروا اعتذارنا، ولا كان شي حاجة خصنا ندفعوها غندفعوها.